ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا ومرحبا جميعا. أنا اسمي عادل كامل. عندنا كامل. وهذا خالة علي. اليوم رحلتنا إلى بحر الأحمر. أو شيء أطلب مطعم البيك، وهذا محل السنارة عشان أنا بسيط. الحمد لله وصلنا على بحر الأحمر. الموقع في الكورنيش الجنوبي. بسم الله نتعشى البيك. بيك مرة لذيذة جدا. البيك فيها مسحب بطاطس، كاتشب، طماطم وثوم وخبز. نصيد السمك صغيرة عشان للطعم. الأيام الصعبة ما بتبقى، صدقني بتفل. بحكي جينا وقته نرجع أقوى من قبل. الأوقات اللي منا خفنا هي وحدة حتوقفنا. تنغني بأعلى صوت. شوف الشاي ما شاء الله تبارك الله. وهذا شيش طاووق، عبارة عن دجاج، فلفل رومي، بصل وطماطم مقطع. أنا ألعب لامين. دحين أنا بصيد السمك. أحلامك عم تكبر، رح توصل أكيد. الحمد لله لقيت السمك. عيال لقيته. وريني. ضلك بالحياة مكفي، نور اللي بقلبك ما طفي. صيد سمك الشعور أبو نقطة. وأنا صيد هذا اسمه أبو خرم. أنا صيد سمك طويل. اليوم مرة كانت حلوة. دحين نرجع بيت بس وننام. ما شاء الله تبارك الله. نشد 5 أسماك. لا تنسوا اللايك واشتراك.